تجاوز هولندا احنا لا عربان تابعين اوروبا في الدعاره في حاجه الفساد شي حاجه في الخوا الخاويف الحريه صايتي حرياتي خصنا نتعرىو والفلوس ما كاينش. المهم هادشي اللي كاين وكان درت شو شويه في هذا الفيسبوك وصافي احنا هذا الكلام حدو غيبقى هنا. شكون غيسمع لك انت؟ شكون غيسمع لي؟ بزاف التأثير ديالكم بزاف التأثير ديالكم بزاف. إذا وصل غيزولوا ديك جوج الحوتات اللي في الرامبوان د مهدية صافي. هذا اللي يقدر، أما شي حاجة التغيير ما كاينش. كنبقاو في الفيسبوك نفوجوا نضحكوا كذا وصافي. أنا صافي وصافي عاود مشي مغنيين داو الدعم وتشوفوا شي حاجة كبيرة على هذا. القضية كبيرة على هادشي هذا. وأنا كنقول لكم أسبانيا قدامنا، الموعد كيتخلص، الأرملة الله يا أخي داو الاحتياجات الخاصة. علاش ما نكونوش احنا في حالة؟ علاش شنو زايدين علينا؟ احنا دولة وهم دولة، عندنا موارد. اسبانيا ما كتحطمو بالمملكة غير 10 في اسبانيا 500 مليون، احنا في المغرب 20 مليون. المرسيدس اللي صنعت الطوموبيل ما كديش فيها اللي كتدي الدولة ديالنا باش تعصر السيارة قديمة كيضربوا لك بالسعود. المرسيدس 240 كانت كتعشر ب 8 مصنوعة في 9 و10 ومصنوعة في الثمانينات وباقى العشر ديالها 8 مليون 80 ألف درهم. أما دابا كذا هاي هاي. المهم دابا نقول هذا الكلام فضيحة الشيخ رضوان عاود مع خيانة زوجية مع ليدي غاغا. لا فوقاش ما نخرج في لايف، خرجنا على الفقيه وقلنا له مكادا. ايوا هادشي اللي كاين. وحنا اذا حنا يلا تقول شي كلام د الحق يدورو لك من اللي هنا. ايوا اجي نقول لك ماشي شي ناس ولا بعض عاشي ناس. ايوا هادشي اللي كاين. طيب بخير ايوا هادشي اللي كاين وصافي. قضي حاجة قضي حاجة. بعض حنا مقابلين بعض ما هي لا لا هادي خصها ماشي لايف فيه ساعة، هادي خصها لايف فيه نهار من الصباح حتى الليل. حنا فالحين مع بعضنا ايه نحتقروا بعضياتنا نسبوا بعضنا مع بعضنا الشعب مع بعضنا ايه كاين عاد افتراس. ولكن باش تكلم على حقك لا ابدا. شحال واحد كتجبرك ينتقد شي حاجه الجار ديالو يمشي شي حاجه يوقف الجار ديالو هنا لا يصبغ الدار ولكن باش يمشي يعيط للقائد ولا المقدم. لا غادي نوريك فاهم. لا هادشي هذا سلام. هذا اللي كيهبط لهنا للسطوب على يدك الشمال مشي تا للقاع واجبر تما الناس والطوموبيلات تما على الشمالية. يا الله يفك وحايلك اخر. ايوا هادشي اللي كاين. ولهذا كنقول للناس انتم اذا كنتوا حنا اذا كنا كنعانيو هذا الظلم هذا والبطاله والازمه وما على الاقل كونوا عامزيانين مع